كنت أنا وصحابي بندور على مكان نقضي فيه الويك إند، ولما صاحبتنا لقيت كابينة منعزلة في وسط الغابة على موقع اير بي ام بي وسعرها رخيص جدا. كلنا وافقنا على طول واتحركنا للمكان. الصور اللي كانت على الموقع للمكان كانت مصوراه بمنظر طبيعي خرافي، ديكور خشب تحس كده انه خارج من فيلم رعب. ومن اول لحظة وصلنا فيها بصراحة حسينا بحاجة غريبة في المكان. المكان هادي بشكل مش طبيعي، مفيش أي صوت غير أصوات بعض من حشرات الغابة. المهم دخلنا وحطينا كل أغراضنا وبدأنا نلعب ونشرب. وبالليل من كتر الضحك والهزار، بس كان الضحك محاولة مننا إننا نطرد الإحساس اللي جوانا، الإحساس اللي معانا طول الوقت بإن في حاجة غلط في المكان ده. حسينا كلنا بتعب وكله دخل اوضته علشان ينام، وانا نمت على الكنبة حوالي الساعة 2:30 بالليل لما حسيت ان في ايد متجمدة جت على بقي. كانت ايميلي، وشها باين عليها الرعب، عينيها واسعة وبتلمع. قالت لي بصوت خايف تعالى الصالون حالا. قمت وراها وكنت بتحرك بصعوبة، ولما دخلنا لقيت ماديسون وهانا واقفين حوالين حاجة غريبة في الأرض. كان في حلقة معدن مصدية طالعة من بين الخشب كأنها عظمة خارجة من جلد ميت. ماديسون همست افتحها، قالتها بحماس. ركعت على ركبتي وشدت الحلقة وبدأ باب يتفتح. كان مطلع صوت قوي جدا أكن المكان ده ما اتفتحش من سنين. أول ما فتحت شميت ريحة بشعة جدا طالعة منه، ريحة تراب مبلول ومعاها حاجة شبه اللحم المتعفن. فتحت كشاف الموبايل وبصيت لقيت سلم حجري بيغوص في الضلمة. هنا قالت بخوف المكان ده كان المفروض ملوش بدروم، مش مكتوب كده في الإعلان. بس إيميلي كانت بدأت تنزل على السلم فعلا، وهي بتضحك وبتقول يلا بينا ننزل نستكشف المكان ده. نزلنا وراها. المكان مش بدروم مبني، لا ده كان أشبه بكهف، كهف محفور في جبل. السقف واطي جدا لدرجة اننا كنا ماشيين واحنا جسمنا منحني. في الركن كان في ترابيزة صغيرة شبه ترابيزات الأطفال وعليها كرسي، حواليهم لعب، بس اللعب كلها شكلها مش عادي أبدا. عرايس متخيط بقهم، حصان هزاز في شعره أسنان بشرية، وراهم حيطة محفور عليها مئات العلامات، بعضها قديم وبعضها لسه جديد. ماديسون لقت كتاب نصه محروق تقريبا على الترابيزة وكان مكتوب عليه اسم موريل، وقرت بصوت عالي من آخر صفحة وقالت ماما فاكرة إن النار هتخلص مني، غبية. النار بتخليني أغضب، كل ليلة هلبس حد جديد. هانا همست في ناس عملوا طقوس هنا. بصينا لقينا دايرة من شموع سودة في الركن، وفي النص مرسوم نجمة داود. ماديسون عينيها لمعت وقالت يلا نعمل جلسة تحضير أرواح. قلت لها وانا صوتي مليان خوف انتي بتهزري؟ إيميلي ضحكت وقالت يلا بينا يلا يلا يا تيلر، مش عايزة تعرف على موريل؟ وبعد شوية قعدنا في دايرة حوالين الشموع. ماديسون بدأت تقول يا موريل لو انت هنا ادينا علامة. كل الشموع بدأت تتحرك، في هوا فجأة جه علينا بالرغم من ان البدروم مفهوش اي مصدر يدخل هوا. قلت في حد نفخ في الشموع منكم؟ بس محدش رد عليا. وفجأة باب السرداب اتقفل لوحده بصوت عالي جدا خلاني اتفزع. جريت على الباب بس ما كانش راضي يفتح. قلت لهم الباب مش بيفتح. سمعنا صوت غريب، بصينا لقينا إيميلي بتتهز بعنف على الأرض، ظهرها منحني بشكل مش طبيعي، عينيها مقلوبة وبتتشنج. ماديسون صرخت إيميلي وجرت عليها، وهنا قالت لها ما تلمسيهاش، لكن ماديسون كانت لمستها. أول ما إيد ماديسون لمست إيميلي راسها لفت 180 درجة بصوت عظام بتتكسر، وعينيها بقت سودة وسايلة منها مادة سودة بتترفع لفوق كأنها بتتحدى الجاذبية. صوتها اتحول ما بقاش صوت بني آدم، الصوت اللي طالع منها كأنه صوت أطفال متداخلة في بعض. موريل هنا. وبعدين شدت جسمها مرة واحدة وراسها لسه لفة بنفس الطريقة وبتضحك ضحكات مش بشرية. أنا عارفة أسرار كل واحد فيكم. وبدأت تقول على أسرار في حياة كل واحد فينا. هنا بتخون صاحبها
مع الدكتور بتاعها. ماديسون بتسرق مجوهرات الميتين من العزا، وبصيت له وقالت لي أما أنت بتسرق أغراض زملائك اللي معاك في السكن. وقفت مكاني مصدوم من اللي بتقوله وقلت لها كفاية. قربت مني، نفسها كانت ريحته بشعة. فضلت واقف متجمد مكاني وقالت أنا مش إيميلي. وصرخت بصوت شيطاني وهجمت عليا، وكانت قوية بشكل مش طبيعي. خنقتني لدرجة إن ضوافرها غرزت في رقبتي، ولما ماديسون حاولت تساعدني رمتها على الحيطة كأنها دمية في إيديها. وشها قرب منه وقالت ماما حاولت تحبسني وانتوا كمان هتتحبسوا للأبد. أنا جرت وجابت واحدة من الدمى اللي كانوا على الأرض وحدفتها على دماغ إيميلي. بمجرد ما عملت كده إيميلي وقعت على الأرض وإيديها سابت رقبتي. سحبناها بسرعة وطلعنا فوق، والمرة دي الباب اتفتح لوحده بسهولة، كأن المكان نفسه بيقول لنا يلا امشوا من هنا بسرعة، هربوا. طلعنا الصالون. النهار كان طلع، الشمس داخلة من الشبابيك، وإيميلي كانت لسه في نفس الحالة، لسه مغمى عليها. بعد شوية عينيها فتحت، كانت خايفة ومش فاهمة حاجة. رجعت تبص لينا، شفناها المرة دي رجعت لحالتها الطبيعية، وفجأة بدأت تصرخ بصوت عالي جدا. وبعدين قامت ورجعت مادة سودة كانت ريحتها أشبه بحيوان ميت. أخدناها وركبنا العربية وجرينا بسرعة على المستشفى. حكينا لهم على اللي حصل، بس ما صدقوش ولا كلمة من اللي قلناها عن البدروم أو عن الصوت اللي ما كانش صوتها، وقالوا إنها أصيبت بانهيار نفسي عنيف. أنا زرتها امبارح في المستشفى، حجزوها في مستشفى الأمراض النفسية، وأنا زرتها امبارح. ما كانتش بتتكلم نهائي، بس قاعدة عند الشباك وكل يوم بترسم نفس الرسمة، دايرة وشموع وترابيزة أطفال. وأثناء زيارتي ليها كانت بتبصلي، واللحظات عينيها كلها بتتحول للون الأسود. مش عارف ايه اللي كان بيحصل في البدروم ده خلاه يبقى كده، بس أعتقد إنها كانت طقوس شيطانية بتحصل في المكان ده. لو الفيديو عجبك متنساش تعمل لنا لايك وشير واشترك في القناة علشان نستمر في تقديم المحتوى ده، وشكرا لتشجيعكم لينا.